ليس بينك وبين الجنة إلا الموت، وأنت من الصالحين قطعا وبدون أي شك. الناس ترى ما هم فاهمين كيف أنا أكون من الصالحين. ترى كثير من الناس يظن أن الصالح هو الذي لا يخطئ، أو الصالح الذي لا يعصي، الصالح الذي وصل إلى مرحلة من الكمال لا يعصي الله فيها. هذه المرحلة وهمية، ترى ما فيها أحد، ما في أحد وصل إلى مرحلة الكمال أنه لا يخطئ. ولكن الصالحين يا إخواني إذا أذنب يتوب، إذا أذنب يتوب. هذا الحسن البصري رحمه الله. كيف تركيزكم أنتم يا شباب؟ كأنه نزل تركيزه. الحسن البصري رحمه الله جاءه رجل قال: يا أبا سعيد، أما يستحي أحدنا من ربه؟ الواحد ما يستحي من الله، يذنب ثم يعود ثم يذنب ثم يعود. يعني هذه توبة بالله. هو يسأل الحسن البصري يبي فتوى. قال الحسن البصري: ود الشيطان لو ظفر منكم بهذه فلا تمنوا من الاستغفار. الشيطان يتمنى أنه يوقعك في حفرة اسمها حفرة اليأس. إيه، حفرة الإيش؟ حفرة اليأس. يدفك الشيطان يبي يوقعك. إذا وقعت بالحفرة هذه أنت تيأس من التوبة، تقول أصلا التوبة ما لها داعي، أنا أذنبت قبل شوي ليش أتوب الحين؟ وأذنبت قبل أمس وبذنب بعد شوي ليش أتوب؟ فهو ما هو فاهم التوبة. ولهذا يا أخواني لما تنظرون إلى حال النبي صلى الله عليه وسلم، وتنظرون إلى الصحابة، وتنظرون إلى التابعين، وتنظرون إلى يومنا هذا، وتقرؤون الحديث في باب التوبة، تجدون أن المسلم الصالح هو الذي إذا أذنب يتوب، إذا أذنب يتوب. جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا رسول الله أحدنا يذنب. فقال عليه الصلاة والسلام: يكتب عليه. قال: ثم يتوب؟ قال: يتوب الله عليه. قال: ثم يعود فيذنب؟ قال: يكتب عليه. قال: ثم يتوب؟ قال: يتوب الله عليه. قال: ثم يعود فيذنب؟ قال: يكتب عليه. قال: ثم يتوب؟ قال: يتوب الله عليه ولا يمل الله حتى تمل. هل هناك أسهل من هذا الألعاب؟ طيب